السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم سونيا بيسترو. اليوم راح نديرو ان غاتو دانيفرسير، اون كوموند تاع غاتو دانيفرسير تاع اون في اسمها انيا. نقول لها بون انيفرسير انيا والعقوبه 100 سنه. حبيت نشاركو معاكم. باغ كونطخ مانيش راح ندير لا جينواز لا كريم على خاطر كنا درناهم ديجا، يعني باش ما نطولوش بزاف لا فيديو درت لكم غير الديكوراسيون والمونتاج تاع لو غاتو. دونك هكذا درت شويه لا كريم باش تحكم لي هذيك لا فاي اللي من تحت. بديت نطلع في لا جينواز وحده بوحده، درت بيناتهم لا كريم. هنا لا شونتيي درتها غو دو فريز وستفت لا فريز من الفوق، ونزيد واحده اخرى درت ايتاج فاني ايتاج شوكولا، وهكذا ونزيد نشربها نبيبيها بيان وندير لها لا كريم شونتيي ونزيد لا فريز نقطعها دي رونديل نديرها هكذا طبقه، ونزيد ديسك واحد اخر هكذا ونشرب، نكمل هكذا حتى نكملهم كامل. نزيد لا فريز ودوك هكذا نحطها في الثلاجه تحكم روحها مليح، ونخدموا لا باتا سكر كيف كيف. هاي ليك لا باتا سكر هنايا درت غوز فونسي وزدت له لا باتا سكر بيضه. لا باتا سكر بيضه درت اكثر من لا باتا سكر غوز باش تخرج لي غوز بال، باسكو لا كولور تاع لي روب تاع باربي يكونوا دائما غوز بال. فوالا هكذا ونعجنها مليح ونغلفها ونخليها تكوتي حتى نكمل المونتاج تاع لو غاتو. هكذا بعد ما خرجته من الثلاجه كانت ماسك، كنت خدمت وحده دون ان بول يكون بومبي، خدمت فيها لا جينواز، حكمت هذيك لا فورم تاع بومبي في الوسمو. باغ كونطخ درتها هنايا لو غو كيندر بوينو، درت لها لا شونتيي والنيتيلا وفتت لها كيندر بوينو. فوالا باش بدلت لو غو درت فريز شوكولا هكذا نسويها مليح. ودوك نمسحوها بلا كريم شونتيي كامل مليح، نديرو لها طبقه رقيقه تاع لا كريم شونتيي، واللي يحب يمسحها بلا كريم او بيغ يقدر. باغ كونطخ بلا كريم شونتيي تجي خفيفه خير. ودوكا فتحت لا باتا سكر باش نغلفها. فوالا هكذا غلفتها، ودوك من الفوق مسحتها سوا سوا، ومن تحت حبيت ندير لها دي بلي تاع لا غوب هكذا. ودوك نشد مقص ونقطع هذاك الزائد كامل. فوالا هكذا او ميم طون راني نقطع في الزائد او ميم طون راني نسقم في لي بلي باش يجيو بيان. هكذا نسي نسقمهم ماكسيموم نسويهم. فوالا ودوك حكمت لا بوبي، غلفت لها التحتاني ديالها اللي راح يكون ان كونتاكت مع لو غاتو بالبابي سيلوفان، وغلفت لها شعرها تانيك باش نقدر نخدم اليس. وعلاش غلفت هذاك التحتاني؟ باسكو البلاستيك تاع لا بوبي ماشي اليمونتير، دونك يبو ميو نديرو له بابي سيلوفان سي ميو. هكذا دوكا حندير لها البيستي، درتو شويه كبير باش يطيح على لا غوب كوم ديكور، ودرت ورده كبيره هكذا في الوسط. من بعد حكمت درت دي بتيت فلوريت تو طونطور على هذاك الجلال تاع البيستي. المهم انا نمد لكم ايدي اللي يحب يدير ان غاتو بوغ البنتها ولا.
خدمت ان بابيون هكذا كبير باش نديرو اللور. كنت خدمته البارح وحطيته يبس، درت له شويه سي ام سي وخليته يبس. ودوك راح ندير هذيك الحاشيه اللي تحبط تاع البابيون، درتها طويله توصل حتى لهذوك لي بلي باش نعمر شويه لو فيد تاع لا روب. هكذا انا كامل هادوما راني نلصق فيهم بالماء، الماء يلصق تري بيان لا بات ا سوكر. فوالا، وحطيت فوقها بابيون، الربطه هذه تاع على شكل بابيون. هكذا دوكا راني نقطع جوغ دي بوندلات هكذا طوال، ومن بعد نحكمهم نديرهم في البونج وندير لهم هذا الدرابي لي ستيلو هذوما تاع اللي نخدموا بهم الورد هكذا باش يجي الفولون. حندير جوغ فولون فوق فولون كيما لي روب تاع لي برانسيس. وهذا قطعت باش ندير دو كوتي منا ومنا، ندير الحدود تاع هذوك لي فولون، وراني نلصق بالماء ونسقم فيهم. هكذا نقطع القيس سوا سوا ونسقم هكذا، نكمل فولون فوق فولون حتى نلحق لهذوك لي بلي تاع لتحت ثم نحبس. دوكا هكذا لصقت لهم منا ومنا باش مهم ان ديكور. ما كفاونيش فصوني، اذا تكملت قطعت ونزيد نعاود ندير لهم هذاك جوغ تشرشيف ولا جو سي با واش تسموه. المهم نرقق كوتي باش يجي هكذا دغابي. دوك راح نلصق حاشيه رقيقه هكذا في البيستي من الفوق، ونزيد ندير لها دي بتيت فلورات. فتحتها غير بيدي هكذاك طويله جوغ كوم ان بودان رقيق هكذا، ونقطع الزايد منها ومنها. فوالا، هذه خدمة لازم تكون بيان غافيني، لازم طولوا بالكم. درت لها شويه لماع غذائي، هادو اللي درتهم من الفوق كامل مسحتهم باللماع الغذائي باش يجي زعما دو تيسو، واحد يبرق والتحتاني صومبر ولا مات. ودوك راني نكمل ندير دي بتيت فلورات هكذا في السر. بهاد القطيعه الصغيره راني نقطع ونلصق.
نزيد نمسحها هناك باللماع هذوك الوردات. البريون اليمونتير اللي راني نمسح به هو ناكري بلون ارجون ناكري ارجون. فوالا دوك هكذا ما بقى لي غير نكتب الاسم، اسم الطفله، نكتب انيا، نحي لها بابي سيلوفان على شعرها نسقمهولها. هوريك البابيون كيفاش خرج. هاي كيفاش خرجت. اذا عجبكم هذا لو جوغ تاع فيديو خلوا لي كومونتير وانا نعاود ندير لكم الديكور تاع لي غاتو دانيفرسير pour les garçons et pour les filles. هكذا بعد ما كتبت لها الاسم غيرت اللون تاع البريون باش يبان، وهكذا هاي لي كيفاش خرجت لنا باربي برينسيز ديالنا. ان شاء الله تكون عجبتكم، جربوها لي زانيفرسير تاع بناتكم. فوالا وهكذا ما بقى لي غير نقول لكم الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.